طيب ان شاء الله طبعا انا هشرح لكم التمارين، جميع التمارين اللي داخل الميدان، جميع التمارين اللي داخله في الميدان كله. طبعا عشان طبعا يجتاز الطالب يوم الاختبار امام المرور لازم يكون ملم بجميع التمارين داخل الميدان. وان شاء الله هنشرح لكم بالتفصيل ومن جميع الزوايا ان شاء الله. تمام. طبعا المدرب الاستاذ محمد عتيق الطيري هو طبعا قائد السياره الحين، وهو اللي هيعمل لكم جميع التمارين. وان شاء الله بامر الله هتستفادوا من جميع التمارين، والله الموفق ان شاء الله. تمرين رقم 1 وهو معبر المشاة، وهو أول شيء يتدرب عليه المتدرب بداخل الميدان، وهو احترام المشاة على الطريق. ويجب على السائق أو المتدرب الانتباه لعلامة احذر للمشاة، ويجب على السائق أو المتدرب الوقوف تماما قبل معبر المشاة. تمرين رقم 2 وهو الطلعة، ويتدرب عليه المتدرب بداخل الميدان على التحكم في السيارة أثناء المنحدرات أو المرتفعات الخطرة. ويجب على السائق الانتباه للوحة المرور، وهي احذر أمامك صعود أو مرتفع خطر. وأثناء الصعود على التمرين يجب عليك الوقوف تماما على التمرين والتحكم في السيارة أثناء المرتفعات. ثم يتجه الطالب إلى التمرين الثالث من عند إشارات المرور الضوئية، وإذا كانت الإشارة خضراء يجب عليك المرور وبسرعة والاتجاه إلى اليمين. تمرين رقم 3 وهو تمرين الإكس، ويقوم المتدرب بالدخول في المنتصف ويقوم بالرجوع إلى الخلف. وطريقة الرجوع إلى الخلف عدم التوقف أو عدم تعديل السيارة أثناء الرجوع إلى الخلف، ثم يقوم بالتوقف والذهاب إلى الأمام عند إشارة قف، ويجب عليك الالتزام والتوقف عند إشارة قف قبل الخط. وطريقة رجوعك إلى الخلف عدم توقف أو تعديل السيارة أثناء الرجوع إلى الخلف، ثم تقف وقوف تام إلى آخر التمرين، ثم تذهب إلى الأمام وتنتبه لعلامة قف قبل الخط. عليك الوقوف. تمرين رقم 4 وهو الثمانية. وفائدة هذا التمرين بالنسبة للمتدرب، يقوم المتدرب بالتحكم بالسيارة في الدوران. والسرعة القصوى بداخل هذا التمرين تكون 20 كيلومتر في الساعة. السرعة القصوى داخل التمرين 20 كيلومتر في الساعة. وأثناء خروجك من الدورانات يجب عليك تهدئة السرعة، ويجب عليك تخفيف السرعة أثناء الدوران، وإعطاء إشارة إلى اليمين عند خروجك من التمرين. ثم تعطي إشارة إلى اليسار وتتجه إلى اليسار. ويجب عليك الانتباه لعلامة قف، وأن تقف وقوف تام قبل علامة قف وقبل خروجك إلى الطريق الرئيسي. ثم تعطي إشارة يسار وتتجه إلى اليسار. ثم تعطي إشارة إلى اليسار وتتجه إلى اليسار. تمرين رقم 5 وهي التلبيكة. والفائدة من هذا التمرين للمتدرب، يتدرب كيف يصف سيارته بين السيارات وهو موقف طولي.
والتلبيك أيضا من زاوية أخرى، وتكون السيارة بداخل هذا المربع بداخل الخط الأبيض، وتكون السيارة بشكل مستقيم متوازية مع صفوف السيارات على الموقف الطولي. ثم يعدل السيارة ويخرج من التمرين لتمرين آخر. تمرين رقم 6، وهو الموقف الجانبي، وهو عبارة عن تلبيكة بزاوية، ويتدرب عليه الطالب كيف يصف سيارته بزاوية ثم يخرج منها بنفس الزاوية للخروج. تمرين رقم 7، وهو اليو، ويتدرب فيه الطالب على الشوارع المغلقة ذات المساحة الضيقة، ثم يقوم بتعديل السيارة من هذه المساحة ويخرج من التمرين. وتوضيح التمرين من زاوية أخرى من الأمام. ثم يخرج المتدرب بالسيارة من التمرين وإعطاء إشارة يمين للخروج إلى التمرين الآخر. تمرين رقم 8، وهو البي، ويدخل الطالب بداخل التمرين ويعطي إشارة يسار ثم يعطي إشارة يمين ويتجه يمين قليلا ثم يتجه طويلا، وعندئذ يتم الرجوع إلى الخلف بالاتجاه إلى اليسار عكس الدخول ويخرج إلى الطريق الرئيسي. وتوضيح التمرين من زاوية أخرى من الأمام. والفائدة من هذا التمرين التحكم بالسيارة في الشوارع الضيقة في الدخول والخروج منها. والفائدة من هذا التمرين أيضا هو الدخول والخروج من وإلى المواقف المحكومة المغلقة. وبالتالي كده انتهينا من جميع التمارين الموجودة بداخل الميدان. هو الحين يرجع للخلف ويصف السيارة من عند نقطة البداية. وبالتالي قد انتهى الاختبار وقد انتهى التمرين والتدريب بداخل الميدان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قام بعمل البيان بالسيارة في الميدان الأستاذ محمد عتيق صالح الطير، وقام بالتقديم والإنتاج والتصوير الأستاذ السيد صبري محمد السيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.